أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أم الأئمة الطاهرين. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا أم المؤمنات. السلام عليك يا خالصة المخلصات. السلام عليك يا سيدة الحرم وملكة البطحاء. السلام عليك يا أول من صدقت رسول الله من النساء. السلام عليك يا من وفت بالعبودية حق الوفاء وأسلمت نفسها وأنفقت مالها لسيد الأنبياء. السلام عليك يا قرينة حبيب إله السماء المزوجة بخلاصة الأصفياء. يا ابنة إبراهيم الخليل. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغ إليها السلام من الله الجليل. السلام عليك يا حافظة دين الله. السلام عليك يا ناصرة رسول الله. السلام عليك يا من تولى دفنها رسول الله وأستودعها إلى رحمة الله. أشهد أنك حبيبة الله وخيرة أمته وأن الله جعلك في مستقر رحمته في قصر من الياقوت والعقيان في أعلى منازل الجنان. صلى الله عليك ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا محمد بن عبد الله. السلام عليك يا خيرة الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا أمين الله. أشهد أنك رسول الله وأشهد أنك محمد بن عبد الله وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وعبدته حتى أتاك اليقين. فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل على محمد وآل محمد كأفضل ما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت نبي الله
السلام عليك يا بنت حبيب الله. السلام عليك يا بنت خليل الله. السلام عليك يا بنت صفي الله. السلام عليك يا بنت أمين الله. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام عليك يا بنت خير البرية. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا والدة الحجج على الناس أجمعين. السلام عليك أيتها المظلومة الممنوعة حقها. اللهم صل على أمتك وابنة نبيك وزوجة وصي نبيك صلوات تزلفها فوق زلفى عبادك المكرمين. عبادك المكرمين من أهل السماوات والأرضين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك أيها الوصي البر التقي. السلام عليك أيها النبأ العظيم. السلام عليك أيها الصديق الرشيد. السلام عليك أيها البر الزكي. السلام عليك يا خيرة الله على الخلق أجمعين. أشهد أنك حبيب الله وخاصة الله وخالصته. السلام عليك يا ولي الله وموضع سره وعيبة علمه وخازن وحيه بأبي أنت وأمي. يا أمير المؤمنين بأبي أنت وأمي. يا حجة الله على الأنام بأبي أنت وأمي. يا باب المقام بأبي أنت وأمي. يا نور الله التام أشهد أنك قد بلغت عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وآله ما حملت ورعيت. ما حملت ورعيت ما استحفظت وحفظت ما استودعت. وحفظت ما استودعت وحللت حلال الله وحرمت حرام الله وأتممت أحكام الله ولم تتعد حدود الله. عبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. وصلى الله عليك وعلى الأئمة من بعدك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا بقية المؤمنين وابن أول المسلمين. وكيف لا تكون كذلك وأنت سبيل الهدى وحليف التقى وأصحاب الكساء عزتك. وأصحاب الكساء عزتك يد الرحمة وربيت في حجر الإسلام ورضعت من ثدي الإيمان فطبت حيا وطبت ميتا غير أن الأنفس غير طيبة
غير طيبة بفراقك ولا شاكة في الحياة في الحياة لك يرحمك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك وعلى جدك وأبيك، السلام عليك وعلى أمك وأخيك، السلام عليك وعلى 9 المعصومين من ذريتك وبنيك. السلام عليكم يا ساداتي جميعا ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا إمام الهدى، السلام عليك يا بدر الدجى، السلام عليك يا كهف التقى، السلام عليك يا قائد أهل التقوى، السلام عليك يا باقر علم النبيين، السلام عليك يا زين السماوات والأرضين. اللهم كما جعلته علما لعبادك ومستودعا لحلمك ومترجما لوحيك، فصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك وأصفيائك ورسلك وأمنائك يا رب العالمين. السلام عليك يا إمام الهدى، السلام عليك يا بدر الدجى، السلام عليك يا كهف التقى، السلام عليك يا قائد أهل التقوى، السلام عليك يا باقر علم النبيين، السلام عليك يا زين السماوات والأرضين. اللهم كما جعلته علما لعبادك ومستودعا لحلمك ومترجما لوحيك، فصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك وأصفيائك ورسلك وأمنائك يا رب العالمين. السلام عليك يا إمام الهدى، السلام عليك يا بدر الدجى، السلام عليك يا كهف التقى، السلام عليك يا قائد أهل التقوى، السلام عليك يا باقر علم النبيين، السلام عليك يا زين السماوات والأرضين. اللهم كما جعلته علما لعبادك ومستودعا لعلمك ومترجما لوحيك، فصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك وأصفيائك ورسلك وأمنائك يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليك يا نور الله في ظلمات الأرض. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا حجة الله. السلام عليك يا باب الله. أشهد أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وتلوت الكتاب حق تلاوته وجاهدت في الله حق جهاده وصبرت على الأذى في جنبه محتسبا وعبدته مخلصا حتى أتاك اليقين. أشهد أنك أولى بالله وبرسوله وأنك ابن رسول الله. حقا أبرأ إلى الله من أعدائك وأتقرب إلى الله بموالاتك. أتيتك يا مولاي عارفا بحقك مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك فاشفع لي عند ربك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك أيها الصديق الشهيد. السلام عليك أيها الوصي البار التقي. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وعبدت الله حتى أتاك اليقين. السلام عليك يا أبا الحسن ورحمة الله وبركاته. اللهم صل علي بن موسى الرضا المرتضى عبدك وولي دينك القائم بعدلك والداعي إلى دينك ودين آبائه الصادقين صلاة لا يقوى على إحصائها غيرك. اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد. صلوات كثيرة نامية زاكية متواصلة متواترة متوافرة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا جعفر محمد بن علي البري التقي الإمام الوافي. السلام عليك أيها الرضي الزكي. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا نجي الله. السلام عليك يا سفير الله. السلام عليك يا سناء الله. السلام عليك يا كلمة الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك أيها النور الساطع. السلام عليك أيها البدر الطالع. السلام عليك أيها الطيب من الطيبين. السلام عليك أيها الطاهر من المطهرين.
السلام عليك أيها الآية العظمى. السلام عليك أيها الحجة الكبرى. السلام عليك أيها المطهر من الزلات. السلام عليك أيها المنزه عن المعضلات. السلام عليك أيها العلي عن نقص الأوصاف. السلام عليك أيها الرضي عند الأشراف. السلام عليك يا عمود الدين. أشهد أنك ولي الله وحجته في أرضه، وأنك جنب الله وخيرة الله ومستودع علم الله وعلم الأنبياء وركن الإيمان وترجمان القرآن. وأشهد أن ابن اتبعك على الحق والهدى، وأن من أنكرك ونصب لك العداوة على الضلالة والردى أبرأ إلى الله وإليك منهم في الدنيا والآخرة. والسلام عليك ما بقيت وبقي الليل والنهار. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا الحسن علي بن محمد الزكي الراشد النور الثاقب ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صفي الله. السلام عليك يا سر الله. السلام عليك يا حبل الله. السلام عليك يا آل الله. السلام عليك يا خيرة الله. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا أمين الله. السلام عليك يا حق الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا نور الأنوار. السلام عليك يا سليل الأخيار. السلام عليك يا عنصر الأطهار. السلام عليك يا حجة الرحمن. السلام عليك يا ركن الإيمان. السلام عليك يا مولى المؤمنين. السلام عليك يا وصي الأوصياء. السلام عليك يا إمام الأتقياء. السلام عليك يا حجة الله على الخلائق أجمعين. السلام عليك يا خلف أئمة الدين. السلام عليك أيها النقي العسكري. السلام عليك يا نور الله المضي. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي الهادي المهتدي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ولي الله وابن أوليائه. السلام عليك يا حجة الله وابن حججه. السلام عليك يا صفي الله وابن أصفيائه. السلام عليك يا خليفة الله وابن خلفائه وأبا خليفته.
السلام عليك يا ابن خاتم النبيين. السلام عليك يا ابن سيد المرسلين. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الهادين. السلام عليك يا ابن الأوصياء الراشدين. السلام عليك يا عصمة المتقين. السلام عليك يا إمام الفائزين. السلام عليك يا ركن المؤمنين. السلام عليك يا فرج الملهوفين. السلام عليك يا وارث الأنبياء المنتجبين. السلام عليك يا خازن علم وصي رسول الله. السلام عليك أيها الداعي بحكم الله. السلام عليك أيها الناطق بكتاب الله. السلام عليك يا حجة الحجج. السلام عليك يا هادي الأمم. السلام عليك يا ولي النعم. السلام عليك يا عيبة العلم. السلام عليك يا سفينة الحلم. السلام عليك يا أبا الإمام المنتظر منتظر الظاهرة للعاقل حجته والثابتة في اليقين معرفته المحتجب عن أعين الظالمين والمغيب عن دولة الفاسقين، والمعيد ربنا به الإسلام جديدا بعد الانطماس، والقرآن غضا بعد الاندراس. أشهد يا مولاي أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر ودعوت إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، وعبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. أسأل الله بالشأن الذي لكم عنده أن يتقبل زيارتي لكم ويشكر سعيي إليكم ويستجيب دعائي بكم ويجعلني من أنصار الحق وأتباعه وأشياعه ومواليه ومحبيه. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته، وصل على الحسن بن علي الهادي إلى دينك والداعي إلى سبيلك علم الهدى ومنار التقى ومعدن الحجاب ومأوى النهى وغيث الورى وسحاب الحكمة وبحر الموعظة ووارث الأئمة والشهيد على الأمة المعصوم المهذب والفاضل المقرب والمطهر من الرجس الذي ورثته علم الكتاب وألهمته فصل الخطاب ونصبته علما لأهل قبلتك وقرنت طاعته بطاعتك وفرضت مودته على جميع خليقتك. اللهم فكما أناب بحسن الإخلاص في توحيدك وأردى من خاض في تشبيهك
وحامي عن أهل الإيمان بك، فصل يا رب عليه صلاة يلحق بها محل الخاشعين، ويعلو في الجنة بدرجة جده خاتم النبيين، وبلغه منا تحية وسلاما، وآتنا من لدنك في موالاته فضلا وإحسانا ومغفرة ورضوانا، إنك ذو فضل عظيم ومن جسيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا مولاي يا حسن بن علي الهادي المهتدي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا حجة الله وابن حجته. السلام عليك يا صفي الله وابن أصفيائه. السلام عليك يا خليفة الله وابن خلفائه وأبا خليفته. السلام عليك يا ابن خاتم النبيين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الهادين. السلام عليك يا ابن الأوصياء الراشدين. السلام عليك يا عصمة المتقين. السلام عليك يا إمام الفائزين. السلام عليك يا ركن المؤمنين. السلام عليك يا فرج الملهوفين. السلام عليك يا وارث الأنبياء المنتجبين. السلام عليك يا خازن علم وصي رسول الله. السلام عليك يا خازن علم وصي رسول الله. السلام عليك يا داعي بحكم الله. السلام عليك أيها الناطق بكتاب الله. السلام عليك يا حجة الحجج. السلام عليك يا هادي الأمم. السلام عليك يا ولي النعم. السلام عليك يا عيبة العلم. السلام عليك يا سفينة الحلم. السلام عليك يا أبا الإمام المنتظر الظاهرة للعاقل حجته والثابتة في اليقين معرفته. اللهم صل عليه أفضل ما صليت على أحد من أصفيائك وحججك وأوليائك وذرية رسلك وأنبيائك آمين يا رب العالمين.